وحمد الله اللي راني ما رميتك في شي جهة ولا. اصاحبي شوف قدامك، رقصني اصاحبي، رقصني اصاحبي. علاش يقاسني؟ راه يخدم، راه باش يخلص اصاحبي، راه كيخلص اصاحبي، راه الخامس اصاحبي، راه ينقي راسو اصاحبي، غادي ينقي البلاد اصاحبي، اصاحبي ينقي اصاحبي، يبقى يقيسني هذا مرة اصاحبي. شوف الخدمة ديرها مليحة اصاحبي، الخدمة ديرها مليحة، ما نسمحلكش اخويا، تكون تسمح لي، انا تكون قيسك اصاحبي، هذا راه حيوان هذا اصاحبي. السلام عليكم اخويا. السلام خويا، بغيت نسولك غير الفرق، قول لي فين صاحبي. شوف قدامك اصاحبي، واش ما تعرفش؟ صاحبي شوف الخدمة ديالو ما يعرفش يديرها صاحبي، راه زعما كيخلصوها صاحبي. هو صاحبي مالك اصاحبي؟ راه حمار هذا صاحبي. حمار بالله يلعن الشيطان. راه حمار صاحبي، ما يعرفش ينقي. اش راك تقول من فمك؟ ايوا واش راه نقول صاحبي؟ راه كيخلص. ايوا كيخرج. ايوا كيخلص. في الغابة لا يلعن الشيطان. ايوا اش كنشطب رجلي؟ واش طب لك رجلك؟ عاود انت قدامك. هذا صاحبي. خويا بغيت نسولك، قول لي غير الفرق من ندير نطلع ولا شي لعيبة، فهمت الفرق؟ اصاحبي شوف قدامك اصاحبي، شوف قدامك اصاحبي. السلام عليكم. سلام، صواب. كيف داير؟ مزيان؟ غادي نسولك اخويا، الريحة صاحبي، ريح. شوف قدامك اصاحبي، ما تعرفش الشاب الخدمة ديالكم اصاحبي، واه الخدمة ديالك ديرها مليحة اصاحبي، خد تدخل معايا اصاحبي. وهذا علاش الدور فيه انت؟ ايوا راه تدخل فيا اصاحبي. كتدخل فكرة هذا ما عادش هذا به، هو اللي راه ينقي لك البلاد تاعك، وهو اللي هو انا اللي راه يخلص. راه يخلص. ايوا راه يخلص. لا، بحال هذا ما خصكش دير مع هذا الشيء هذا هو اللي خصك. راه واه ما خصكش تحقروا هذا، واش هذا؟ راه يخلص، راه يخلص، راه يخلص. ما تحقروش هذا ما الشيء. تقسموش اخويا. لا، ما خدمة مليحة. سنت ليه هو راه داير خدمته، ملي قاسك obligé تقول له انت اللي تقول له ودي اسمح لي، ماشي هو، هو راه قال لك اسمح لي. بنادم ما يعرفش حتى يخدم. علاش ما يعرفش يخدم؟ راه يخلص، راه يخلص، راه يخلص اخويا. 200,000. اكون اخويا، المهم نقي ما تقسموش، غادي نقي انا ولا نقي انا. شوف، الا بقيت بحال هكا ما عمرنا نتنظموا وما عمرنا نزيدوا لقدام. عاود زعما راك زايد. ديما تبقاو هكا. راه ما كاينش مشكل، هذا normal، ماشي مشكل. السيد خدام بحال هكاك، ما عجبتنيش ديك ردة الفعل اللي كانت تاع واحد شنو ما تحقر، ولا كان خدام حتى هو خدام. واه مزيان مزيان، كانوا ما عجبنيش شحال هاد التصرفات اللي درتها، والمجتمع تاعنا ما يبغيش هاد الصوالح بحال هادو. الانسان ديالنا هذا مسكين كان في موقع ديالنا في الصوالح، يعني اللي حنا خصنا هو اللي نساعدو ونكونوا معاه، mais هاد الصوالح هادو سواء انا ولا واحد اخر كان يدير نفس المشكل اللي درتو انايا. وحمد الله اللي راني ما رميتش في شي جهة ولا، فهمت واش غادي نقول لك؟ المهم ردة الفعل مزيانة، تحية، تبارك الله عليك. والله يبارك فيك و merci beaucoup.